ويا ابو القاسم شيكو. وليد وليد هاي ابو القاسم يا هاي. نيمار خليك فيها نيمار نيمار. الله عليك. دير وحده بتليفون هذه تطول شوية. ارى تليفون ارى. بالبركة على وليد، ça fait longtemps ما شفناش، جينا نفرحوا للعرسو، ان شاء الله يكمل كيما هاك، parce que كيما كان معنا صغير طلع معنا un jeune كيما قلت طفل sérieux، travail، يخدم، يحب خدمته، الحمد لله الخدمة تاعو اللي وصلته هذا المشوار اللي يدير فيه، و même مع السياسي ثاني هو مليح، نتمناو له مشوار. لا الحمد لله هو مليح، بعد له برك العين، ما ننساوش ثاني سليم هو ال bras droit تاعو. كل شيء مبروك، دريه صالحه ان شاء الله، مادام بك ان شاء الله. هذا وعمي صالح، انا في اتحاد العاصمة، هذه هي هذه هي. ربي يعطيه ويتمنيه ان شاء الله دريه صالحه، وهذا خدمت معاه كي كان jeune، كنا نجيبوه، كنا نعطيو له les conseils، كنت نقول له تهلا، لازم تخدم، لازم تدير، ودوك الحمد لله ان شاء الله ان شاء الله عنده دريه صالحه. Bon الحمد لله، شغل حاجة في الحلال الواحد يفرح لها، نباركوا خونا وليد، وان شاء الله كامل صحابه اللي بقاو واللاعبين اللي بقاو ان شاء الله يتهنوا، وان شاء الله نشوفوا ان شاء الله العقبة الذرية صالحه ان شاء الله. هذا عام وحكمها مليح مع السياسي. Oui خونا هذا تربى معنا، نتمنوا له توفيق ان شاء الله، وان شاء الله ما اكثر ان شاء الله. راه معنا انسان عازب ما عرفش يحشم. نبيل نبيل تفضل اروح نبيل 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 هو قريب ان شاء الله. نبيل ان شاء الله يا خويا، نصف الدين يا خويا ان شاء الله كي يكتب ربي سبحانه. حكمها مليح مع السياسي. والله غير ça fait 3 ans وانا نقول له روح للسياسي، الحمد لله ملي كان في الملاحة ال profil تاعه تاع السياسي ان شاء الله كما نقولوا يزيد يكمل هاك، والعام الجاي يزيد يفرح معاهم ان شاء الله. تفضل سي السلام عليكم، واش راكم خويا؟ اليوم كما راكم تشوفوا اليوم العرس وشنو؟ قريب ان شاء الله ان شاء الله كل شيء بالمكتوب. اليوم نباركوا لخونا وليد بالزواج تاعو تاع اليوم، ان شاء الله نتمنوا له كل خير ان شاء الله في الحياة الزوجية ان شاء الله، même في المشوار الرياضي تاعو ان شاء الله ربي.